الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، فتقبل الله مني ومنكم صالح الأعمال وعيدكم مبارك. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يعيد هذا العيد على بلادنا وعلى سائر الأمة الإسلامية بالعزة والتمكين والنصرة لهذا الدين، آمين يا رب العالمين. في هذه الخطبة المباركة التي صادفت يوم العيد، وقد ذكرت لكم أن للمسلم رخصة في ترك صلاة الجمعة إذا صادفت يوم عيد، لحديث زيد بن أرقم رضي الله عنه الثابت في سنن أبي داود بسند صحيح قال: رخص رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجمعة يوم العيد. ومع ذلك الحمد لله إخوة العادة يرغب في مزيد من الأجر والثواب ويحرص إن شاء الله على أداء صلاة الجمعة، لأنه المسلم يحرص على الخير، وإذا كان عنده طاقة وإذا كان عنده إمكانية باش يزداد من فضل ربي فما يحرمش نفسه. وقل ربي زدني علما فاستبقوا الخيرات سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. رب يتقبل منا أجمعين. في هذه الخطبة المباركة أعجبتني قولا جميلة وحكمة جليلة للإمام مالك رحمه الله، إمام دار الهجرة، أمير المؤمنين في الحديث، إمام مذهبنا وهو من أعظم المذاهب الإسلامية، المذهب المالكي. الإمام مالك رحمه الله إمام السنة في عصره قال قولة جميلة وحكمة جليلة. قال: من السنة التعجيل بخمسة أشياء. من السنة التعجيل بخمسة أشياء. من السنة التعجيل بالتوبة. من السنة التعجيل بسداد الدين. من السنة التعجيل بإكرام الضيف. من السنة تزويج البكر. من السنة التعجيل بدفن الميت. هذه 5 أشياء لها أصل في الكتاب والسنة. قد أمر ربنا جل في علاه أو أمر نبينا صلى الله عليه وسلم بهذا. الإشارة والنقطة الأولى يقول فيها الإمام مالك رحمه الله: من السنة التعجيل بالتوبة. نحن مثل تونسي الواحد تقول له ربي توب عليك، يقول لك شريتني عامل. كأن التوبة شبهة وتهمة. مرة واحد من الأحباب قال لما تعدين على واحد هذه دي هو يدعي يا ربي بحرارة ودموعه نازلة، فخزر له ذا مسكين. قال ظهر فيه عملة، أعوذ بالله. هو ثم واحد فينا ما عملش، الناس كل عملت إلا ما رحم ربي. فالإنسان لابد أن يقع في المعصية. فما كان واحد بركة معصوم هو النبي عليه الصلاة والسلام المؤيد بالوحي. أما كل واحد كما ثبت في صحيح السنة كل بني آدم خطأ وخير الخطائين التوابون. فالإنسان لازم يعجل بالتوبة لأنه مجبول على المعصية. كما يقول الحافظ ابن رجب رحمه الله في كتابه لطائف المعارف، يقول: التوبة هي وظيفة العمر.
طول عمرك عندك خدمة أساسية ما تتركهاش إلى الممات، هي التوبة. وثبت في الصحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إني لأستغفر الله في اليوم أكثر من 70 مرة. وثبت في السنن 4 من حديث ابن عمر رضي الله عنه قال: وإن كنا لنعد لرسول الله صلى الله عليه وسلم في المجلس الواحد 100 مرة: رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور، رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور. وفي رواية: رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. فإذا كان سيد الخلق محمد عليه الصلاة والسلام يستغفر الله في اليوم أكثر من 70 مرة، وفي المجلس الواحد يستغفر ويتوب 100 مرة، فما قولك وما ظنك بأهل المعاصي وأهل الذنوب؟ احنا اللي غارقين حتى الطريق. فعلى الإنسان أن يعجل بالتوبة. واحد مراته تقول له: اترك المعصية الفلانية، يقول لك: إن شاء الله ربي يهدينا، ويقعد يماطل. شو يسميه هذا؟ يسميه التسويف. قال عبد الله بن وهب: نظرت في إحدى الكتب، كتب أهل الكتاب الحكم القديمة، فرأيت سوف جند من جنود إبليس والعياذ بالله. واحد تقول له: صلي، يقول لك: تو نصلي، سوف أصلي. يا بني تتحجبي وتستري، تو نتحجب. واحدة بنية قلنا لها: تحجبي، قالت: تو كي نتخرج نتحجب ونتوب ونصلي. يا أخي خرجت روحها قبل ما تتخرج، ولا حول ولا قوة إلا بالله. فيلزم الإنسان يعجل بالتوبة، لأنه ما يعرفش اللحظة التي تقبض فيها روحه. فعلى الكيس الذكي الفطن أن يبادر إلى التوبة، وباب التوبة مفتوح. الإنسان والله لو كان باش ياخذ رخصة من البلدية ولا باش يعمل قضية في المحكمة الإدارية باش يدخل باب التوبة ويعمل محامي، نقول الأمر عسير. لكن الحمد لله باب التوبة فتحه الله جل في علاه، لا يغلق إلا في حالتين اثنتين. الحالة الأولى هو عندما تصل الروح إلى الغرغرة، إلى التراقي. والحالة الثانية عند قيام الساعة، عندما تأتي أشراط الساعة الكبرى، عند طلوع الشمس من مغربها. فقد ثبت في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. هي عادة الشمس تطلع من المشرق، لكن في آخر الزمان يصير انقلاب في الكون، تولي الشمس تطلع من المغرب. إذا كان الشمس طلعت من المغرب انتهى، ما عادش فما مجال للتوبة. والحالة الثانية ما ثبت في سنن الترمذي بسند صحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. يقول لك واحد مبحاح يغرغر بالزيت والقارص، يعني يصب حاجة سائلة في حلقه يغرغر. الإنسان لما يموت الروح توصل لهنا للحلق، فلولا إذا بلغت الطلاق كلا إذا بلغت الطلاق فلولا إذا بلغت الحلقوم، توصل هنا الحلقوم والطلاق، يعني في الجرجومة كما نقول. إذا وصلت الروح لهنا لا مجال للتوبة. فالحمد لله باب التوبة مفتوح، فعلى الإنسان أن يعجل بالتوبة وما تحتقرش ذنوبك. النبي عليه الصلاة والسلام كما ثبت في المسند بسند صحيح قال: إياكم ومحقرات الذنوب فإنهن يجتمعن على الرجل حتى يهلكنه. إنسان تقول له: اتق الله، بطل من لعب الورق والشيشة والقعدة في القهاوي، يقول لك: لا بأس، هذه من الصغائر. ايش عملت مع عملة الناس؟ اختلت روح أنا؟ يا ولدي اتق الله، ما تحقرش، راه تتراكم عليك حتى يغضب عليك ربي، وممكن تموت على سوء الخاتم. واحد مدمن على النظر إلى الحرام، واحد مدمن على الكلام الخايب، على الغيبة والنميمة،
مدمن على أكل الحرام والأموال المشبوهة، فعليه أن يتوب إلى الله قبل فوات الأوان. فمن السنة أحبتي في الله التعجيل بالتوبة والتعجيل بالأوبة إلى رب العالمين. ورب سبحانه وتعالى تواب رحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. فعلينا أن نعجل، سارعوا سابقوا فاستبقوا الخيرات، كما ثبت في سنن أبي داود بسند صحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: التؤدة في كل شيء خير إلا في عمل الآخرة. تمشي دب به إلا في أمور الآخرة. في طاعة رب لازمك تجري، ما تمشيش بالشوي، اجري بدل كتريان كما يقول. رب سبحانه وتعالى قال في شأن الدنيا الرزق والماكلة، قال: جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا، ما قالش اجروا، قال: فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. وفي أمر الآخرة والجنة قال: سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض، سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض، فاستبقوا الخيرات، ففروا إلى الله. في أمور الدين، في أمور الآخرة اجري اكبس، أما في أمور الدنيا امشي دب على خاطر الرزق مضمون. أنت يكفي أنك تتعاطى الأسباب وتتوكل على رب العالمين العزيز الوهاب إلا ويجيك رزقك حلال طيب. قال النبي عليه الصلاة والسلام كما في صحيح السنة: لو توكلتم على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. الطير، الحيوانات اللي تطير، نسر، عقاب، غراب، حمامة، عصفور، متوكلين على ربي خير منا نحن. لا عندهم وظيفة ولا عندهم مزرعة ولا عندهم إدارة ولا دكان ولا مشروع، شيء ما عندهم. يطير من العش بتاعه ويقول بسم الله توكلت على الله، فيمشي يطير ويروح ما شاء الله عنده الدود واللحم والخبز، ياكل هو وياكل صغار. فنحن لو نتوكل على رب العالمين، ما معنى التوكل؟ يعني تحط اعتمادك الكل على ربي فقط، ما ثمش قوة أخرى في الكون تعتمد عليها في الرزق، لأن رب سبحانه وتعالى قال: وفي السماء رزقكم وما توعدون. واحد أعرابي قرأ الآية دوح رأسه قال: كنت أظنه في الأرض وهو في السماء. يحسب الرزق هو بالذراع وبالخبث، تخديم المخ، تتعاطى الأسباب أنت ولا كلام تخدم، لكن في نهاية المطاف ما تاكل كان اللي يكتب لك. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فعلينا أن نعجل بالتوبة قبل الموت وقبل فوات الأوان. والموت باب وكل الناس داخله، يا ليت شعري بعد الباب ما الدار، الدار جنات عدن إن عملت بما يرضي الإله وإن قصرت في النار. يا من بدنياه اشتغل وغره طول الأمل، الموت يأتي بغتة والقبر صندوق العمل. الموت يأتي بغتة، فعليك أن تعجل. شكون يضمن الروح أنه يرجع الدار وهو يمشي على سقيه، وربما يخرج من الجامعة وهو محمول على العش؟ شكون يضمن لي أنا ننزل على منبر على سقيه؟ وربما نموت الآن وما نجمش نهبط على سقيه، يهبطوني الناس. فما تضمنش لنفسك. الموت يأتي بغتة وروحك تخرج فلتة، فعليك أن تستعد هذه اللحظة. ولذلك التوبة يلزمها الفور، السرعة. يقول الامام عبد الواحد بن عاشر في كتابه ومتنه ونظمه المرشد المعين على الضروري من علوم الدين، يقول في آخر الكتاب باب التوبة: وتوبة من كل ذنب يجترم تجيب فورا مطلقا وهي الندم. تجيب فورا، التوبة يلزمها فيسع. فمن السنة التعجيل بالتوبة. الحاجة الثانية من السنة التعجيل بسداد الدين،
بعد ما شفنا حق ربي الآن حق العباد. ورب سبحانه وتعالى ممكن يسامح في حقه، ولكن حق العباد ما يسامحش فيه. دبر راسك، ما تخرج من الدنيا هذه لما تسامح العباد، تطلب منهم السماح. اللي يسالك حاجة أعطيها له. النبي عليه الصلاة والسلام وهو يسوي الصفوف في غزوة بدر، ثم صحابي واقف كان ببطنه كرش ودازة كما نقولوا في الصف، فالنبي صلى الله عليه وسلم عنده عصا في يده عنزة كما يقولوا يسوي في الصفوف، فطعن هذا الرجل في بطنه، قال له استوي روحك. الصف بتاع الجهاد كما الصف بتاع الصلاة، إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. فلما مس الرجل في بطنه ثم مسه صاح الرجل وقال يا رسول الله آذيتني، راك شويت وانا نحب القصاص، نحب نقتص منك. فالنبي صلى الله عليه وسلم خلع ثوبه، كشف، حل على صدره وقال له شد العصا ويجي اضربني او دزني كما عملت لك. ولكن الرجل عمل خطه يخدم في مخه، فارتمى على النبي صلى الله عليه وسلم واخذ يقبله ويبكي بكل حراره، فقال ما حملك على هذا؟ فقال يا رسول الله أنت ترى نحن في موقف بتاع موت، في جهاد، فأردت أن يكون آخر عهدي بالدنيا أن يمس جلدي جلدك، حبيت نقبلك ونحضنك قبل ما نموت في سبيل الله. شفت الذكاء، فقبل النبي صلى الله عليه وسلم، ثم بعد ذلك انطلق في ساحة الحرب فاستشهد في سبيل الله. فالنبي صلى الله عليه وسلم أدرك كان يسامح الناس ولا يقتص من نفسه، فنحن أولى باش نسامح العباد وكل واحد نعطيه حقه. ثبت في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما تعدون المفلس فيكم؟ شكون المفلس؟ قالوا المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. المفلس المفلس اللي ما عندوش فلوس وما عندوش ممتلكات، لا عنده سيارات ولا ديار ولا هناشر. فصلح لهم النبي صلى الله عليه وسلم هذا المفهوم الخاطئ، قال المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وزكاة وصياما وكذا وكذا وكذا، يأتي وقد ضرب هذا وشتم هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا، فيأخذ هذا من حسناته وهذا من حسناته، حتى إذا فنيت حسناته أخذ من سيئاتهم ثم طرحت عليه ثم طرح في النار والعياذ بالله. المفلس يوم القيامة أنا مش ما عندوش فلوس وما عندوش أرصدة، لا، اللي عنده برشا صلاة وبرشا زكاة وبرشا حج، ويجي يوم القيامة وهو هلك، الملف بتاعه مسود، ظلم هذا وضرب هذا وقتل هذا وسرق هذا، فيدور به المدينية. الناس اللي سالوه يلتفوا حوله يوم القيامة، فكل واحد ياخذ من حسناته حتى اللي يقعد مفلس. فإذا فنيت حسناتهم ما عادش عنده باش يخلص العباد. والعملة اللي نتعامل بها يوم القيامة ما هيش لا دولار ولا أورو ولا دينار ولا دوتشمارك ولا فرنك ولا ريال. العملة التي يتعامل بها يوم القيامة هي الحسنات أكثر. فمن تو حسن الرصيد نتاعك وسمن الصرة بتاع الحسنات باش تلقى ما تصرف في الآخرة، فيأخذ المعاصي والذنوب والخطايا بتاع الناس اللي سالوه وتتحط على رقبته ويطرح في النار، لأنه ما عندوش معدل مش يدخل الجنة. قال تعالى فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. رب ثبتنا، يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. فالإنسان يلزمه يسامح العباد وما يظلمش العباد. سداد الدين، برشا إخوة يصلي صلاح واستقامة وتقوى، سلفوا فلوس ما عادش تراها. إذا تحب حتى ولا مثلا قاعدة، إذا تحب واحد تخسره أعطيه فلوس أو تعامل معه معاملة مالية. يا ولدي راه الدين المعاملة. نحن قاعدين نطبقوا في العلمانية، تو ننقضوا في الحكام والسلاطين الظلمة، ونحن نمارسوا في العلمانيين غير مرشود. تلقاه في الجامعة واحد عمر بن عبد العزيز، صلاح واستقامة وتهجد وصيام، يخرج لبرا
يولي لنا مجرم ياكل شاشيت هذا على راس هذا. أعوذ بالله. وين الإسلام؟ وين الدين بتاعك؟ الدين معاملة. فما تهمنيش أنا في صيامك وفي قيامك وفي صلاحك، هذا بينك وبين ربي. فالإنسان عليه أن يتقي الله. النبي عليه الصلاة والسلام كما في صحيح البخاري يقول: من أخذ أموال الناس يريد أن يؤديها أدى الله عليه، ومن أخذها يريد أن يتلفها أتلفه الله. اللي يأخذ أموال المسلمين وناوي باش يرجعها، رب سبحانه وتعالى يعاونه ويبارك له ويرجع. واللي يأخذها باش يأكلها ويتلفها، ربي يدمره وربي يطلف. فاتقوا الله يا عباد الله. مرة واحد سلفت فلوس 1,000,000 وماش نجري وراها 10 سنين، والتو ماتوا عن نفاس. وليت مشيت من نهار قلت له: كما نقولوا برجوليه السماح فيهم، انا عارفه مش باش يرجع عاد على الاقل خلينا نحصل شويه اجر وثواب. قلت له: مبروك عليك، راني تصدقت بهم، على الاقل نحصل ثواب عند ربي. وبطبيعتهم مش باش يرجعوا، وزي ما تعرف في روحي. نهار جيت نطلب فيه قلت له: اعطيني فلوس. قال لي: انت محتاج لهم؟ اعوذ بالله. ولا يطلب فلوس وحاشم وتاعب ومحرج. في بالك فيكم مش اخلاق مسلمين، هذه اخلاق فساق، اخلاق ناس ما عندهمش علاقه بالدين. فالانسان اللي يسالك فلوس، الخوف اللي يسالك فلوس، اكتب ورق وصيه: فلان يسالني 100 دينار، يسالني 10,000، وكلم اهلك باش حتى تموت يرجع. النبي عليه الصلاه والسلام كان يجيب جنازه بين يديه، يسال يقول: هل على صاحبكم دين؟ يقول: نعم. يقول: صلوا على صاحبكم. ما يصليش عليه النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه إنسان مورط عنده مشكلة مع العباد، فيتحرم من صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. فكل واحد فينا نحن عامل ديون على راسه ومش مهتم بالأمر ويرد باله أو يتعب في الدنيا والآخرة. فمن السنة التعجيل بسداد الدين. اللي عنده دين يبارك فيكم يرجعه، ولا على الأقل يمشي المول يقول له: سامحني، اعمل لي جدولة الديون، خفف عليه شوي. واللي ناوي ان شاء الله باش يرجع. ننصحكم نصيحه لله: اللي سلف فلوس يكتب طريق رق الدين وضعف الايمان. الناس ما عادش تخاف ربي. اللي تعطيه فلوس من غير كمبيالات ومن غير شيكات ياكلهم. فانت تلزم كما قلنا العقد الشرعي، انسان يجي يعقد على بنيه من غير ما يعمل صداق. قبل كان الامر هذا عند السلف الصالح. بابا انا الله يرحمه تزوج بلاش صداق على عرف الجاهلي كده، لكن تو ما عادش الزواج، ما عادش العقد الشرعي يكفي. يا اما توثق الصداق مدنيا في المحكمه باش تضمن حقوق بنتك، والا ما تعطيش الطفل هذايا. خطوبه فقط نظرا لفساد الاخلاق وضعف الايمان وانحراف الناس، كما ذكر ذلك الشيخ بن عاشور رحمه الله في تفسيره التحرير والتنوير. قال: في عصرنا هذا وجب تدوين العقود. رب سبحانه وتعالى قال: إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. الأمر هذا مش من وجوب الاستحباب، ولكن يتأكد في هذا العصر. فكل واحد يسلف فلوس يكتب عليه، يبدأ عندك دليل وحجة أن فلوسك موجودة عند هذا، على الأقل تخوف وتهددوا إذا كان امتنع عن إرجاع المال. فمن السنة إرجاع المال وأداء الأمانات لأصحابها، تعجيل بذلك في أقرب وقت. يقول ابن أبي زيد القيرواني رحمه الله: الدين غم بالليل وذل بالنهار. إنسان عنده دين في الليل ما يجوش النوم، يبدأ مغموم، وفي النهار يبدأ ذليل مهبط راسه. ومعظم الناس اتدينت لأنها تقلد وتماري. جارية نعمل دار كذا نعمل كيف، عنده زوج سيارات نعمل كيف. يا ولدي امشي دبة على قد طاقتك، ما تورطش نفسك في الديون، ربما تموت وتعجز عن سداد الدين. فالإنسان يتورع ويعيش في الزهد ورب يبارك له إن شاء الله. إذا بعد التعجيل بسداد الدين يأتي التعجيل بإكرام الضعيف. هذه كذلك السنة مقصرين فيها. واحد مرات يجي ضيف يقعد يحكي معاه ساعة واثنين
وبعد يقول له تاكلش حويجة، تشربش حاجة، كأنه جاي يتسول، جاي يسيس عندك. يقول اتق الله. أو من السنة التعجيل بإكرام الضيف، دوب ما يقعد السلام عليكم مرحبا بك حياك الله، قال لا تمشي تجري اللي عندك تجيب، ولو حتى كعبة مر، ولو حتى كاس ماء، جاد الفقير بما عنده. شوف الأداب بتاع سيدنا إبراهيم الخليل، ذكرها ربي في سورة الذاريات بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون. ايش عمل؟ رغم انهم ملائكة شكلهم مخيف، يديهم قصيرة، ما همش بشر، ومع ذلك عجل سيدنا إبراهيم بإكرامه، ناس غرباء. شنو عمل؟ قال ربي: فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟ 4 آداب في إكرام الضيف. النبي عليه الصلاة والسلام يقول كما في الصحيحين: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، فليكرم ضيفه. شوف كيفاش إكرام الضيف من علامات الإيمان، من شعب الإيمان. اللي عنده عقيدة صحيحة يكرم الضيف بتاعه حتى ولو كان مش مسلم، حتى ما يجيبوا الدليل. قال النبي صلى الله عليه وسلم: قال رب العالمين: فراغ إلى أهله. سيدنا إبراهيم دوب ما قعدهم الضيوف فيسع كما يقولون احنا تبرم، جري سبد، مشى لأهله ذبحوا عجل، مش فرج دجاج ولا علوش، عجل كان ذبحوه وفيسع طيبوه. قال: فراغ إلى أهله، السرعة لازمك تعجل بإكرام الضيف. فراغ إلى أهله فجاء بعجل حنيف. والضيف تعطيه أعز ما عندك، مش نحن نجينا نضيف بعد 10 متاع الليل بدنا نخسر بعضنا كيفاش نطيبوا له هذا عشاء تاو جاي مخر، ولينا كما الفرنسيس كما الكفار اللي يجي بعد 10 ما يتعشاش، ما هيش اخلاق اهل الاسلام. هذا لو يجينا حتى من الساعتين تاع الليل نعشيوه ونكلموه ونفرحوا به. حتى ولد بعض الناس يقول لك قبل ما تجيني اعمل لي تليفون، اعمل لي هاتف. هاي ما نجيكش انا جنب، يعني اعمل لي باش نحضر روحي ما نبرمش. الزيارات الفشليه ولات ممنوعه. كي تدخل واحد بدون موعد كاين طبيب ولا وزير وجهه يحمر، اعوذ بالله، مش من اخلاق الاسلام. مرحبا بك في اي لحظه، اي ضيف يجيك يكرم. من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليكرم ضيفه. وين الايمان هذا؟ قال: فرغ الى اهله فجاء بعجل حنيف. عجل كامل يسوى مليون، طيب وحطه له. الادب الثاني: اعز ما عندك تجيب، مش تسخن البيت والعياذ بالله. قال: فقربه اليه. ادب ثالث. احنا عندنا عاده سيئه توا، عندنا بيت النوم، بيت القعاد، الجلوس، وبيت الفطور. فالضيف نقعدوه نجلسوه في بيت القعاد، وبعد ما نهزوه داقه يمشي لبيت الفطور، وبعد يمشي يغسل يديه، يعني يوصل يفطر لم يقطع 200 متر 300 متر، يعمل رياضه تهرويج. هذا يسوء ادب مع الضيف. الاداب ان الضيف يقعد في مكانه وما يتحركش، تقرب له انت الوليمه وتقرب له الاكرام، تجيب له ماء يغسل يديه ويفطر في مكانه. هذا هو الادب. اما انك تقوم وتهين وتذله وهو يتنقل من مكان لمكان، هذا مخالف لادب الاسلام. فقربه اليه ثم تلح على الضيف. هي بسم الله كول، واحسن لحمه تحطها له، لان الانسان يحشى ويستحي، فانت تنحيك العقده النفسيه وتكرم الضيف وتلح عليه باش ياكل. هذه هي ادب الاسلام. فالتعجيل باكرام الضيف احبتي في الله هو الادب الثالث من اداب الوصيه اللي قالها الامام مالك امام اهل السنه. اقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم انه الغفور الرحيم، والله اعلم واحكم، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبع النور الذي أنزل معه إلى يوم الدين. أحبتي في الله، نواصل بقية النقاط. النقطة الرابعة، يقول الإمام مالك رحمه الله: من السنة التعجيل
بماذا؟ بدفن الميت. إنسان عنده ميت يعجل بدفن، ونحن مخالفين السنة في الأمر هذا. النبي صلى الله عليه وسلم أمر بدفن الميت بسرعة والتعجيل بذلك. كان عنده خير يناله، وكان عنده شر نرتاحوا منه نتخلصوا منه والعياذ بالله. نحن لا، الميت يموت والدنيا حر في حالة صيف، والميت يتآذى من الحر، يتنفخ وتنتهي ريحته والعياذ بالله ويتغير. نخليه يبات دقيقتين حتى يجي اخوه من ايطاليا، ويجي عمه من فرنسا، ويجي جده من امريكا. هذا مخالف للسنه، ممنوع شرعا. الميت مات في الصباح ندفنوه في العشيه، ما يباتش. تعجيل بدفن الميت. حتى كانوا السلف الصالح يسرعون بالجنازه، يبداوا يركضوا بها، يهلوا حتى مرات الميت يطيح من فوق النعش من شده ما هم يزروا. نحن مرات نجيب خارجين بالجنازه امام الجامعه، ندقدق على السياره والجنازه ما عادش تتحمل على الاعناق كما كان يعمل السلف الصالح، لا، ولا تمشي في سياره مصفحه كما الفرنسيس اللي جاب لنا العاده هذه، البدعه هذه، هما القورع كما يقولوا اهل الكفر، ويمشيوا الناس بالرنه بالموسيقى وكأنها جنازه عسكريه. هذه بدعه الكفار مش بتاع مسلمين. الاصل في الجنازه تتحمل على الاعناق، والناس تشوف الجثمان بتاع الميت ولحمه في الكفن باش الدرس والرساله توصل. كل واحد يشوف الميت في الكفن وهو يرعش فوق الخشبه الا هو يتصعق يخاف ويتردع. اما لما تبدا في سياره مسكره ومغلقه وفي السياره فيها صندوق وصندوق في صندوق، ما يرى شيء، ما تحصلش. فالجنازه تمشي على الاعناق وتمشي على الرجلين ويزربوا ويهربوا، هذيك السنه. فندق على الباب بتاع السياره ونقول له ازرب شوي، هو يجي مش يجري والناس يصبحوا يصيحوا بشويه يا ولد ما تجريش، راهو حرام الجري. تقلبت الدنيا، ولت السنه بدعه والبدعه سنه، ولا حول ولا قوه الا بالله. وبدع الجنائز عاد كثيره. احنا عندنا كلمه واحد عازم يهزوه بالمسياح والعياط، رحمن يا رحمن هذا عبدك، واليوم يا رحمن قاصد فضلك. بدع جاهليه، شعارات منكره ورفع صوت. الامام مالك رحمه الله عندما سئل كما في الاعتصام الشاطبي عن ادب الجنازه ورفع الصوت، قال: ما كان السلف يرفعون اصواتهم عند الجنائز، انما هو الخشوع والسكينه والاعتبار. ناس خاشعه تبكي، كل واحد يفكر في مصيره، يبكي على راسه ان مصيره مش يكون كالميت هذاك. نستدعي الميت وساكته تمشي، نحن كل واحد يعيط وحد الله، الاخر ما عرفش يقرا، اعوذ بالله. فالجنازه من السنه التعجيل بدفنها. مات في الصباح ندفنوه في الليل، ما يباتش، ما تستنى حد. عمرو باش يجي من ايطاليا من فرنسا، شكون؟ ابو بكر الصديق باش يشفع فيه، ولو يجي حتى النبي صلى الله عليه وسلم كان شرعهم يصلي عليه مخصوص امر اخر. لكن ما دام انسان عادي فهي تدفن، وهذا هدي النبي صلى الله عليه وسلم. فممنوع التعجيل، تاخير الجنازه، الميت يتعفن وينتفخ، وهذا فيها هدايه. وامرنا باكرام الميت. قال النبي عليه الصلاه والسلام: كسر عظم الميت ككسره حي. فالميت يتآذى يزول نكرمه سواء كان حيا او ميتا. فالسنه المهجوره الرابعه هي تعجيل دفن الميت، فيزن نعجل دفن الميت. وعلى ذكر دفن الميت، الاصل فيه كل ميت يدفن وحده. احنا عندنا عاده سيئه، فلان مات يحلوا القبر بتاع امه ولا زوجته ويدفنوا معاه. هذا خلاف السنه. السنه كل واحد يدفن وحده، مع بعضهم لا. مرات يحلوا قبر يلقوا العظام بتاع الميت القديم يلموها بعنف حتى يكسروا العظام. تلقى الجمجمه مرضوخه مكسره، اليد مكسره، حرام. كسروا عظم الميت ككسره حي. كي تكسر عظم الميت كأنك كسرته حي، فحرام، لا يجوز شرعا أن نعتدي على بعضنا البعض. فالتعجيل بدفن الميت من السنة. النصيحة الخامسة في وصية الامام مالك رحمه الله، وهي نصائح السنية، قال: من السنة التعجيل بتزويج البكر. اللي عنده بنية نزلت بكر
يعجل تزويجها. واحد تلقى عنده بنية عمرها 20 سنة، أعطيت بنتك يقول لك لا راهي تكمل في قريتها حتى تتخرج وتقعد تكمل في قريتها وتدخل الجامعة وتعمل ماجستير وبعد دكتوراه، تتلفت تلقى روحها عمرها 30، فاتها القطار، عنست، تقعد تبكي طول عمرها. هاللغة دي لغة بتاع كفار مش بتاع مسلمين. أنا أتكلم قريتها من كلام فارغ. إحنا مانيش ضد العلم، لكن ثم أولويات، عندنا ما يسمى بفقه الأولويات. بنتك وصلت 20 سنة زوجها وتكمل قريتها. إذا كان رجلها كان راجل والله باش تكمل قريتها، لأن الأوضاع بتاعنا نحن أوضاع جاهلية والعياذ بالله، لو تطبق عليها الضوابط الشرعية ما تقبلش. هي بناتنا عايشين في فتنة، وأولادنا عايشين في فتنة وعايشين في معصية. حمص وزبيب يقرأوا في الجامعات، ولو تمشي باشا ولدين راقدين على وثنهم. تلقاه باعث بنته من القصرية ومن قيروان ومن صفاقس ومن بنزرت ومن جندوبة تقرأ في تونس وما يعرفش عليها شنو تعمل. كذا أخ وكذا أخت بعثوا لي رسائل اتصلوا بي قالوا لي يا شيخ اجي نشوف شو عاملين البنات، راهو عاملين اللي ما يتعملش. فتاة جايه تقرا في تونس، يمشيوا للمبيتات نتاع الفتيات ما نعملوش. بناتنا فيهم العفيفات الصالحات، لكن الكثير من فتياتنا ولاو حشاكم مومسات يمارسوا في البغاء بكل اريحيه باسم الحريه، حريه المراه. يمشيوا للمبيتات نتاع البنات، ترى السيارات نتاع الفساق يبداوا يتعاركوا البنات باش تركب وتمشي مع الفاسق، يهز بالاربع 5 بنات ويسهروا يجيو كان مع الصباح. وقال لي واحد اخر يدخل المبيت الفساق ويعطيه رشوه للحارس نتاع المبيت ويباتوا مع الفتيات للصباح. بنيه جايه تقرا باش تقول لنا استاذه في الانجليزيه، استاذه في العربيه، استاذه في الفلسفه، وهي تكون تمارس في البغاء. فتاة فقيرة ما عندها ما تاكل، تجلس في المطاعم وفي المقاهي، في المنزه، في قرطاج وفي البحيرة، في الأماكن الراقية، وتدخن وتلبس فلوس. منين جاتها؟ وبعض الأولياء والعياذ بالله تلقى أبوه ما عندوش حتى همة نتاع الرجال، كي يغيب الدين على الأقل تقعد شوية رجولية. أما الإنسان يكون ديوث والعياذ بالله، يجي البنت ويقول يلزمك تخدم ويبعثها تشتغل أي شغلانة ويدفعها الحرام. ورب سبحانه وتعالى يقول كما في سورة النور بعد 24: ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحسنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا. يقول البنت جيبي لي فلوس وما تروحي كان بالفلوس، من يمشي تجيبها مسكينة وهي اللي عندها لا صنعة ولا حرفة، تمشي تمارس الحرام باش يرضى عليها بوها. جاني واحد أخ مرة واثنين وثلاثة حالات كثيرة يقول لي راني خطبت فتاة طيبة وتحب تعرس وتشد الدار، فدت من القراية وفدت من الفتنة. بوها يقول له لا، ما نعطيك بنتي لما تتخرج وتخدم وترجع لي اللي صرفته عليها. هذا راجل، هذا ديوث، مش راجل عندي أنا، لأنه يعرف الظروف نتاع الخدمة نتاعنا. مرة تخدم في الحرام حتى مش تخدم في إدارة وفي كذا، اختلاط مع الرجال فيها معصية لله، لا يجوز شرعا باش امرأة تقعد هي وراجل في نفس المكتب البيرو ويسكروا على واحد. نهار اليوم يحشي، نهار الثاني قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما خلى رجل بامرأة إلا كان الشيطان ثالثهما. يقول عمر بن عبد العزيز: لا يخلون أحدكم بأنثى ولو كان يعلمها القرآن. نحن سيدنا مع البطيخ والناس كلهم طفي ضوء على ملهاش، وسنحاسب يوم القيامة، والله سنحاسب. رب يقول: يا أيها الذين آمنوا قوا من الوقاية، قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. فاتقوا الله عباد الله. بنتك وصلت 20 سنة وجدها على راجل، خليها تتعفف وتبعد عن معصية. بناتنا تعبين، يعانون في الفتنة، يعانون في الفتن، فيزن نعفوهم. المرأة تلم روحها وتتزوج براجل يخاف ربي ولو حتى نفس فلوس،
ولو نقص نساعدوه، المفيد يتحصل هو يبعد عن الحرام وهي. فهذا المسلم الشعب. نحن نلوج على الفلوس ونلوج على الدنيا، فلا حول ولا قوة إلا بالله. آخر سنة من السنن ذكرنا هو تزويج البكر ودفن الميت. رب إن شاء الله يكرمنا ورب يتقبل منا أجمعين. إشارة أخيرة، احنا ترى نسمع في شمال الوادي ثم مسلمين رب يبارك فيهم، شباب ناس طيبين فضلاء حبوا يطبقوا الشريعة الإسلامية وعملوا مجتمع مسلم وحبوا يقيموا الدين بتاعهم. وإذا به نقرأ في الأخبار اليوم والبارح أسبوع كامل تبعوا فرنسا تستعين بالجزائر وتستعين بالقوى الإفريقية لمهاجمة شمال مالي. شنو قاعدين يعملوا في شمال مالي؟ قالوا لك جماعة إرهابيين، جماعة مجرمين يشكلوا خطر على المجتمع الأممي والدولي، وهذا كلام باطل، وهذا كلام لا أساس له من الصحة. أهل الكفر يحبوا المسلمين انعاش، شفتوا انعاش والعلاش ذبحناهم اليوم يحبونها هكاك أذلة. واحد شيخ ربي يبارك فيه رجل فاضل كان الأيام الأخرى في مالي، جاء سلت والله هو يقرني بالشيخ مدرس، قلت له ايش احوالكم هناك في المنطقه ذيك؟ والله ذكر لي اشياء تخرج الصدر. قال لي في شمال مالي الحمد لله ربي يبارك في المسلمين اتفقوا يطبقوا في الشريعه الاسلاميه بطريقه سلسه طيبه. قال لي ما عادش ثم سرقه، ما عادش ثم فجور، ما عادش ثم فسوق، الناس عايشه في امان، الامن مستتب مش مستبد، والناس ماشيه في خير، والجماهير فرحانه ولبس عليه. الغرب الكافر ناقم على حاجه اسمها شريعه، حاجه اسمها اسلام، كما قال ربي ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم ان استطاعوا ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. يقول قيل عليش الغرب الكافر ناقم على الاسلام، ما يحبش تتقام دوله للاسلام. أي مشروع أي تجربة إسلامية في السودان في أفغانستان في الجزائر في أي مكان إلا والغرب يجمع قوات الكفر شياطين الإنس ويحارب المشروع هذا ويدمر. على خاطر لما يتقام مجتمع مسلم لو تطبق الشريعة الإسلامية الناس لما تهبل عليها من كثرة ما يراه من عدل، من شورى، من أمان، من توزيع الثروات بالعدل، من رحمة، من تعاطف، من تعاون. فيقول لك المجتمع هذا باش يخلي الإسلام يتحب وتولي الناس الكل تسلم في الكون هذا. على خاطر الناس اللي عندها عقل لما يشوفوا حاجة طيبة نافعة يتبنوها. الآن كثير من البنوك في أوروبا رجعت البنوك بتاعها تتعامل بالطريقة الإسلامية المصرفية المالية المرابحة والمضاربة. بنوك في ألمانيا نحات الربا ولا تتعامل بالطريقة الإسلامية يلقوا فيها رحمة. ولما وقعت الأزمة 2008 في الغرب البنوك كلها ضربت إلا البنوك الإسلامية ما صار لها حد شيء خاطر ما تتعاملش بالربا. الكافر العدو يقاوم كل حاجة فيها ريحة الدين ريحة الإسلام. نحن ضد العنف وضد يعني فرض الإسلام على الناس، لكن صدقوني لما يطبق الشريعة الإسلامية والناس الكل والحمد لله تتمنى وتقتنع بالمبدأ هذا الناس تعيش في وحدة وتعيش في رخاء. 16 قرن 16 سنة والأمة الإسلامية عايشة في ظل الشريعة الإسلامية، عاشت في هناء وفي خير وما رادش الهم والفقر إلا كان في عهد العلمانية والليبرالية والرأسمالية والشيوعية. الأمر وضعية جدا علينا. فشوفوا كيفاش الكفار يحاربوا كل نموذج إسلامي. ربي يفرج الكرب على الأمة الإسلامية وربي ينصر خيرنا في كل مكان وربي يحفظ الأمة الإسلامية من كل سوء. اللهم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على
واخذل من خذل المسلمين وراجع بنا إلى صراطك المستقيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم يا قوي يا متين عليك بالصهاينة الغاصبين ومن عاونهم من الصليبيين ومن خدمهم من المنافقين. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج كرب إخواننا السوريين، انصر إخواننا الفلسطينيين، فرج كرب إخواننا المجاهدين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين وأعز الإسلام في كل مكان يا رب العالمين. اللهم يا رب أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم نبث بين قلوبنا ووحد كلمتنا واجمع شملنا وانصرنا على القوم الظالمين. آمين آمين. اشف مرضانا وارحم موتانا واجعل الجنة مأواهم ومأوانا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وجد علينا إنك أنت الجواد الكريم واهدنا إلى طريق الحق الصراط المستقيم. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز والأكرم. آمين آمين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وآخر الصلاة.